قبل 12 يوم سويت حادث، واكو شي كنت اسويه قبل ما انام نجاني من الموت، رغم كان بيني وبين الموت شعره. الشيء اللي نجاني واللي هو حسب اعتقادي اللي دائما انا كنت اسويه قبل ما انام، وهو استماعي للقرآن الكريم. وهاي الكلمات اللي دخلت بأعماقي هي كانت بمثابة حاجز منيع عن إصابتي بالإصابات البالغة رغم قوة الحادث. وأنا جدا متفائل بهذا الشيء، متفائل لأن كل إنسان مقدر أن يصيبه أقدار الله عز وجل، وما دام أكو شيء اسمه التعافي فيلا نتعافى. وهاي هي رسالة القناة، ما دام اكو شيء اسمه التعافي، ما دام عندك نفس باقي فلازم انه تحاول تتعافى، فيلا نتعافى. الموت حق وكل انسان يموت، لكن رسالتي ما دام بعد عندك باقي نفس فلازم تحاول تسعى الى ان يحين اجلك ويأخذ الله امانته.